السلام عليكم احبابنا، ناسنا، محبين اساس الثقه، محبين قناة اساس الثقة عبر الفيسبوك، اليوتيوب، انستغرام، المتابعين تاعنا اللي نشكركم بزاف لاكم تتابعوا فينا، وكما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم chambre ساموراي اللي خرجت تحفة الله يبارك، وماذا بينا احنا المشاهدين تاعنا يزيدوا يعطونا راي، وكما قلنا حنايا نديروا راي براي، ودائما نخرجوا براي واحد ان شاء الله. المحبين تاعنا وعشاق اساس الثقة نحمق عليها بزاف هذه الحاجة اللي يقولوا لنا، وحنا درنا الطلبيه تاعهم وال wengé هذه la couleur اللي عشقوا فيها، وحنا الطلبيه تاعهم ان شاء الله احنا راه في خدمتهم. هذه الساموراي اللي درنا فيها 2 متر 60، درنا فيها les motifs ب les carreaux، هنا درنا لها زوج بيبان بالزجاج في البرونز وخرجوا بال V. الباب ال quatrième ثاني كذا ومثليه motif carré، وخدمناهم هنا بالزجاج، و toujours عند اساس ثقة la base تاعنا هي la finition. حنا لا ما كانش la finition ما درنا والو، وكما عودناكم ان شاء الله حنا تشوفوها في اليوتيوب ولا في الفيسبوك، ونحبكم ان شاء الله تجوا لعندنا وزيدوا تشوفوها على المباشر. وزيد نشرح لكم هذه la garde-robe اللي درنا هنا فيها deux supports chapeau gendarme. هاي لكم خاوتنا la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 260 على 215. حبابنا وناسنا بعد ما شرحناها لكم للبرا دوك نشرحوها للداخل. فيها la garde-robe تاعها هنايا طاجيره، deux garde-robes، وحده pour homme وحده pour femme. La finition toujours عندنا هاي لكم ال wengé، تشوفوا في الشكل الخارجي وتشوفوا في الشكل الداخلي. هنا تجي ال tringle تاعك، الزجاج تاعها اللي درناه في البرونز. نروحو الباب اليسار هنايا اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلاه. هنا خدمناها بال multiclé و finition وحده. نزيدو نروحو للباب ال quatrième، هاي لكم الباب الرابعة كذا ومثليه اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. ال côté هنايا درناه 60 على جال les costumes les tailleurs هنا باش ما يتكرفش، toujours كي تحطو يبقى على حالو. نزيدو نروحو لل banquette تاعها. ال banquette تاعها ليكم خاوتنا هنا مخدوم كاع bois، مخدوم بال V، couleur على حساب la garde-robe في ال wengé. هنا خدمناه بالباولو و toujours الخدمة متقونه. نروحو هنايا le petit dossier تاعها يخرج كاع capitonnage. هام ليكم خاوتنا في الباولو، وخدمه ثانيك متقونه الله يبارك. و toujours عند اساس الثقة الاتقان ثم الاتقان. ال banquette تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. نزيدو نشرحو لكم مليح هذا البونك اللي درنا فيه من table de nuit ل table de nuit في 290. Les tables de nuit تاعها درنا la tiroir gauche tiroir droite، وتبعوني نوريكم ثاني كيفاش خرجت la table de nuit تاعها. La table de nuit تاعها la couleur wengé على حساب la garde-robe les lits les tables de nuit. هنا ثاني خدمناها بالزجاج. هاو ال tiroir تاعها، و toujours عند اساس ثقة تلقاو رايه تركيه و bien finie، finition الله يبارك. هنا درنا لها قاعة زجاجيه ثاني بالبرونز اللي خرجت شابه الله يبارك. وحنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا لعندنا عند اساس ثقة وتشوفوها بعينيكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي، بعد ما وريت لكم les lits تاعها les tables de nuit، نروحوا la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي خرجت fort الله يبارك، خرجت تحفة، خدمناها encadrement تاعها كاع bois rouge. هنا خدمناها بال V، درنا فيها trois tiroirs، فيها double L، فيها قاعة زجاجية بالبرونز، هنا كذا ومثليه وهنا كذا ومثليه. نبداو ب les tiroirs تاعها، بسم الله. Les tiroirs تاعها toujours حنا نخدمو بالرايه تركيه، حاجة solide، حاجة شابه. Tiroir تاعها bien propre bien fini، هاي لكم خاوتنا اللي خرجت الله يبارك. و la finition كيما تشوفي la garde-robe، كيما تشوفي la coiffeuse بال wengé، تشوفها في les lits وتشوفها في la garde-robe. خدمة وحده وخدمه متقونه الله يبارك. خاوتي خواتاتي، المحبين تاعنا والمتابعين تاعنا، عجبتكم la couleur wengé، خدمنا هذه الساموراي في ال wengé، والسعر تاعها درناه ب 14800 بالنقل والتركيب على 48 ولاية. Toujours اثاث ثقة في خدمتكم، والمشاهدين تاعنا دائما يعرفوها، وحنا نعاودوا لكم هذا ال parc. ال parc يبقى toujours promotion. هذا ال parc واش فيه؟ فيه matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايل، مسند، وبوف تاع عديش. Au lieu تاع اللي تشريه ب 5 مليون عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي، محبين وعشاق قناة اثاث ثقة، زورونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمة. سلام.